الصين تستعد لكسر هيمنة شركة بوينغ الأمريكية في صناعة الطائرات التجارية بعد اشتعال الحرب التجارية بين البلدين بقيادة ترامب وتعويل الصين على شركة كوماك لكسب هذا التحدي. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج. قبل أسبوع تم نشر تقرير من بلومبرغ مفاده أن السلطات الصينية قررت توقيف استلام أي طائرات جديدة من شركة بوينغ الأمريكية، وطلبت من شركات الطيران الصينية عدم استلام أي طائرة تجارية أو قطاع غيار منها، رغم معرفة الصين أن الشركة الأمريكية تسيطر على 60% من سوق الطائرات التجارية في العالم، في حين تسيطر إيرباص الأوروبية على بقية النسبة تقريبا. ولا يوجد أي منافسة حقيقية لهاتين الشركتين المهيمنة على هذا السوق، باستثناء شركة كوماك الصينية الصاعدة، والتي أطلقت مؤخرا طائرتها التجارية C909 في سوق فيتنام، ما أثار دهشة الغرب، لأن نسبة المكون الصيني في هذه الطائرة التي تتعدى 20%، وحسب خبراء في مجال الطيران لم تحصل بعد الشركة الصينية على التراخيص اللازمة التي تمكنها من الطيران الدولي، إضافة إلى عدة مشاكل أخرى. وبناء عليه، ما هي تداعيات عدم امتناع الصين عن إتمام صفقات شراء طائرات وقطع غيار من شركة بوينغ الأمريكية؟ وهل بالفعل يمكن لشركة كوماك الصينية منافسة بوينغ الأمريكية وإيرباص الأوروبية في هذا العالم الفسيح؟ ولماذا يمثل قطاع صناعة الطيران في الصين نقطة تحول في الاقتصاد العالمي وليس فقط في الاقتصاد الصيني؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. نصف تريليون دولار لحماية سماء الولايات المتحدة. لا يمكن لأحد منع ضم تايوان. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الضغط على زر الإعجاب حتى أعرف عددكم. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث كان اختيار الصين لشركة بوينغ لتوسيع عقوباتها على أمريكا مدروسا بعناية، لأن شركة بوينغ ليست شركة عادية، لأنها كانت في فترة من الفترات أكبر مصدر في أمريكا، فهي تصدر ثلثي إنتاجها من الطائرات التجارية إلى عملاء خارج أمريكا، ما يعني أنها تعتمد بشكل ضخم على السوق العالمية لبيع منتجاتها. وتبلغ مساهمة هذه الشركة سنويا في الاقتصاد الأمريكي حوالي 79 مليار دولار، فهذا الرقم مهم ويتجاوز الناتج الداخلي الخام لدول عربية عريقة مثل تونس وليبيا والأردن وعدة دول أخرى، ما يعني أن هذه الشركة اقتصاديا أقوى من عدة دول عربية وازنة. وكل طائراتها يتم تجميعها في مصانع أمريكية، وهي توفر بشكل مباشر أكثر من 150 ألف وظيفة، وبشكل غير مباشر 1,600,000 وظيفة داخل أمريكا، ما يعني أن أي خسائر في هذه الشركة قد تؤثر على الاقتصاد الأمريكي. بالتالي توجيه الصين ضربة لشركة بوينغ الأمريكية هو ضربة حقيقية في قلب الصناعة والوظائف الأمريكية، إضافة لقرارات الصين الأخرى الموجعة مثل تقييد تصدير العناصر النادرة المستعملة في صناعة الطيران الأمريكي، والتي تستحوذ الصين على 90% منها حول العالم. ولهذا ترى الصين أن قطاع صناعة الطيران سيكون حاسما في تقرير مصيرها مستقبلا وتشكيل المشهد العالمي المستقبلي. وفي ظل وجود 3 شركات تنافس شركتي بوينغ وإيرباص في سوق الطائرات التجارية، إلا أن تلك الشركات لا تحصل حتى على نسبة 3% من حصة السوق العالمية. فشركة بومباردي الكندية التي تركز على الطائرات الإقليمية وطائرات رجال الأعمال خرجت من المنافسة فعليا بعد أن باعت برنامج سي سيريس إلى إيرباص، الذي أصبح فيما بعد طائرات A220، إلا أنها لا تزال لاعبا في السوق العالمي للطيران عموما. كذلك نجد شركة إمبراير البرازيلية المتخصصة في الطائرات الإقليمية، والتي لديها شراكة مع بوينغ
لتطوير طائرات جديدة ولكنها غير موجودة على الساحة العالمية، وهي تتشارك في هذه الصفة مع شركة سوخوي الروسية، والتي تنتج طائرات سوخوي سوبر جيت 100، وهي طائرة إقليمية تنافس في الأسواق الناشئة، وشركة ميتسوبيشي إير كرافت كوربوريشن اليابانية التي تطور طائرات سبيس جيت، وهي طائرات إقليمية تستهدف السوق الآسيوي. وبهذا تظل الشركات المنافسة لبوينغ وأرباص مجرد شركات إقليمية، ولم تتمكن من إثبات نفسها على الساحة الدولية. غير أن شركة كوماك الصينية التي تطور طائرات C-919 تخطط لكسر هيمنة بوينغ الأمريكية على هذا المجال، حيث تعد طائرات C-919 مصممة خصيصا لمنافسة طائرات بوينغ 737 وإيرباص A320. وبهذا تسعى الصين من خلال كوماك إلى تقليل الاعتماد أولا على الشركات الغربية، ولكن الأخبار التي تم نشرها هذا الأسبوع تشي بأن الصين حققت اختراقا تكنولوجيا ضخم، حيث أعلنت شركة الطائرات التجارية الصينية كوماك أن طائرتين صينيتي الصنع من طراز كوماك تحملان العلامة التجارية C-909 بدأت رحلات جوية في دولة الفيتنام يوم السبت الماضي، واستأجرت شركة تشينغدو الجوية الصينية الطائرتين لشركة الطيران الاقتصادي الفيتنامي فيت جيت، ويمثل افتتاح هذا المسار انطلاق العملية التجارية لشركة كوماك في فيتنام. وهذا الخبر الرسمي يبدو متوافقا مع خطط شركة كوماك لزيادة إنتاج طراز C-919 إلى 50 طائرة سنويا في هذه السنة، مع استهداف الوصول إلى 150 طائرة سنويا بحلول 2028. واعتبارا من ديسمبر 2024 سلمت الشركة 14 طائرة فقط، رغم تلقيها أكثر من 1000 طلبية معظمها من شركات الطيران الصينية الكبرى مثل إير تشاينا التي طلبت 100 طائرة، وتشاينا ساوذرن بواقع 105 طائرات، وتشاينا إيسترن ب105 طائرة. بالتالي الطلب المحلي الصيني شجع على اقتحام هذا المجال الحيوي الذي بقي حكرا على أمريكا وبعض الدول الأوروبية. وتبلغ تكلفة طائرة C-919 رسميا نحو 90 مليون دولار، ولكن هذا السعر تم ترفيعه فيه حسب شركة إيسترن إيرلاينز الصينية التي استلمت الطائرة بسعر يقدر ب99 مليون دولار أمريكي، دون الإفصاح هل حصلت على هذه الطائرة ذات مواصفات استثنائية أم لا. وفي كلتا الحالتين فإن سعر الطائرة الصينية أقل من منافستها، إذ تبلغ كلفة بناء طائرة إيرباص A320 نحو 111 مليون دولار في مقابل 106 ملايين دولار لطائرة بوينغ 737 ماكس. وهذا الفرق في السعر ليس بقليل، فنحن نتكلم عن عدة ملايين من الدولارات في كل طائرة، وهو ما قد يعجل باندلاع أزمة في بوينغ الأمريكية التي تسيطر على أكثر من نصف سوق الطائرات التجارية في العالم، خاصة وأن هذا السوق متقلب نسبيا. ففي السنوات الأخيرة وبسبب اضطراب سلاسل التوريد الناجمة عن جائحة كوفيد ارتفعت أسعار الطائرات التجارية، وهي الآن على وشك الارتفاع أكثر مع تضرر بوينغ وإيرباص من حرب الرسوم الجمركية التي أشعلها الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. وحسب وكالة الأنباء الفرنسية مقارنة بعام 2018 ارتفعت أسعار الطائرات التجارية بنحو 30%، وتواجه شركتا الطيران العملاقتان الأمريكية والأوروبية ارتفاعا في نفقات المواد الخام مثل التيتانيوم ومدخلات الإنتاج والطاقة، بالإضافة إلى ارتفاع رواتب العمال، وهو ما قد يعجل بابتلاع الشركة الصينية كوماك للسوق العالمي في العقود القادمة.
مدفوعة بضخامة سوقها المحلي في المقام الأول. وتشير التقديرات إيرباص إلى أن الصين ستصبح أكبر سوق لخدمات الطيران بحلول 2043 متجاوزة قارة أمريكا الشمالية وأوروبا، مع توقعات بارتفاع قيمة السوق من 23 مليار دولار إلى 61 مليار دولار عام 2043. كما أظهرت بيانات إيتا أن الصين قد تتجاوز الولايات المتحدة كأكبر سوق للمسافرين بحلول 2030 مع معدل نمو سنوي للركاب يبلغ 5.7%، وهو أعلى من المتوسط العالمي البالغ 3.8%. ويرى الرئيس التنفيذي لشركة إيرباص جيوم فوري بأن دخول شركة كوماك الصينية إلى سوق صناعة الطائرات التجارية قد يؤدي إلى تحويل المنافسة من احتكار ثنائي أي بين إيرباص وبوينغ إلى احتكار ثلاثي محتمل، معتبرا خلال الإعلان عن النتائج المالية لشركته في فبراير أن كوماك يمكن أن تفكك هيمنة العملاقتين الأوروبية والأمريكية على تصنيع الطائرات، وهذا ما يعزز انفتاح إيرباص على الصين لتعويض شركة بوينغ الأمريكية في السوق الصيني العملاق. كما قالت منديريتا أن حجم الطلب العالمي على السفر ارتفع إلى مستويات فاقت ما قبل جائحة كورونا، إذ بلغ 4.9 مليار مسافر في السنة الماضية، وبنمو بنسبة 10% مقارنة بالعام السابق، وهو ما يشير إلى حاجة ماسة إلى قادم جديد في مجال تصنيع الطائرات ليلبي هذا الطلب المرتفع ولتجاوز عقبة التصنيع التي تواجه إيرباص الأوروبية وبوينغ الأمريكية، حيث تواجه بوينغ وإيرباص تحديات في سلاسل التوريد وتلبية الطلبات المتزايدة. كما تخضع بوينغ لمزيد من التدقيق التنظيمي إثر الحوادث الأخيرة التي لحقت بطائراتها. ويرى بعض المحللين أن هذه الأزمات قد تمثل فرصة لكوماك لتعزيز مكانتها في السوق وجذب عملاء يسعون لتنويع مصادرهم وتقليل اعتمادهم على الشركات الغربية. فالصين التي تعد أكبر سوق عالمي للطائرات تشكل شريكا رئيسيا لبوينغ، وتقدر الشركة أن شركات الطيران الصينية ستشتري حوالي 8830 طائرة جديدة خلال العقدين المقبلين، وأن أسطول الطيران التجاري الصيني سيتضاعف بحلول عام 2043 مدفوعا بارتفاع الطلب على السفر الجوي للركاب والبضائع. وتشير توقعات إدارة التسويق في بوينغ إلى أن السوق الصيني سيشهد أكبر حركة تدفق جوي داخلي في العالم، ما يدفع إلى زيادة الطلب على الطائرات ذات الممر الواحد. كما يتوقع أن تمتلك الصين أكبر أسطول من الطائرات عريضة البدن في العالم بواقع 1575 طائرة جديدة، إلى جانب مضاعفة أسطول طائرات الشحن 3 مرات تقريبا، مدفوعا بازدهار التجارة الإلكترونية. وتتوقع بوينغ أن تحتاج شركات الطيران الصينية إلى خدمات بقيمة 780 مليار دولار لدعم الأسطول المتنامي، تشمل الصيانة، التحديثات والحلول الرقمية. كما سيتطلب القطاع توظيف وتدريب نحو 430 ألف شخص في مجالات الطيران والصيانة والخدمات الجوية، وفقا لصحيفة الجارديان البريطانية. فتراجع أسهم بوينغ بنسبة 7% منذ بداية العام وسط مخاوف من تأثير الرسوم الجمركية سيدمرها في حال امتداد هذه العقوبات، خاصة وأن هذه الإجراءات قد تؤثر على سلاسل الإمداد وتصعب الحصول على الأجزاء من الموردين. كما عبر مستثمرون عن قلقهم من عدم استثمار الشركة بما يكفي في مجال الهندسة. وبعد القرار الصيني تراجعت الأسهم بنسبة 3% إضافية بنسبة احتمال فقدان السوق الصينية التي تمثل نحو 25% من الطلب المتوقع على طائرات بوينغ في العقدين المقبلين. وصرح مايكل أولري الرئيس التنفيذي لشركة راين إير لصحيفة فاينانشال تايم بأن شركته قد تؤجل تسلم 25 طائرة من طراز بوينغ 737 ماكس إذا ارتفعت الأسعار بسبب الرسوم. وأضاف أن الشركة لن تحتاج الطائرات قبل مارس آذار أو إبريل نيسان 2026،
مفضلا الانتظار إلى حين وضوح الصورة. ولا تقتصر تداعيات القرار على الجانب الأمريكي فقط، إذ حذرت مجلة ايرو ويز ماج من احتمال تأثر أسطول بوينغ الصيني الذي يضم أكثر من 4200 طائرة في حال استمرار انقطاع قطاع غيار الأمريكي على الصين. ومن بين أبرز التحديات توقف تسليم 179 طائرة من بوينغ كانت مقررة حتى 2027، إضافة إلى ارتفاع تكاليف الصيانة بنسبة 40 إلى 60% نتيجة الرسوم الجمركية البالغة 125% التي فرضتها الصين مؤخرا على السلع الأمريكية. اعتماد مؤقت على مخزون قطاع غيار يكفي فقط من 3 إلى 6 أشهر هو خطير. ويحذر مراقبون من سيناريو شبيه بأزمة الطيران في روسيا عام 2022، حيث أدى نقص قطاع الغيار إلى تعطل 60% من الطائرات الغربية التي تعمل في روسيا خلال عامين. كما قد تؤثر هذه التوترات على خطط الصين لتوسيع إنتاج طائراتها المدنية C-919 من خلال شركة كوماك، والتي تعتمد بشكل أساسي على محركات وأنظمة تشغيل أمريكية، إذ تخطط الصين لإنتاج 50 طائرة سنويا من هذا الطراز بنهاية هذه السنة. وتفتتح القيود الصينية بابا واسعا أمام المنافسين الإقليميين والدوليين. فبحسب تايمز أوف إنديا يمكن للشركات الطيران الهندية مثل ايرو إنديا إكسبريس وأكاسا الاستفادة من الطائرات المخصصة سابقا للصين، لا سيما طرازات 737 ماكس و787 الأمريكية. ويذكر أن الهند واجهت صعوبة في الحصول على هذه الطائرات سابقا، ولكن إعادة توجيهها بعد القرار الصيني قد تساهم في تخفيف الأزمة. ومن الجدير بالذكر أن أكاسا توظف عددا من الطيارين يفوق حاجتها، مما يجعلها مستعدة لتسلم طائرات إضافية. أما شركة إيرباص الأوروبية فهي على الأرجح المستفيد الأكبر من هذا التحول. وفقا لصحيفة تشاينا ديلي، تمتلك إيرباص حاليا نصف حصة السوق الصينية، وتدير مصنع تجميع في مدينة تيانجين منذ عام 2008، وقد سلمت حتى نهاية 2024 أكثر من 800 طائرة إلى الصين من طراز A320 و A330 و A350. وأكد جورج شو نائب الرئيس التنفيذي لإيرباص في الصين أن السوق الصيني هو الأكبر بالنسبة للشركة عالميا، وأن الطائرات الموجهة إلى الصين تمثل نحو 20% من إجمالي تسليمات الشركة السنوية. وبينما تشكل الخطوط الصينية ردا سياسيا واقتصاديا مباشرا، فإنها تفتح بابا أمام تداعيات مزدوجة. فبوينغ قد تخسر حصة ضخمة من السوق، بينما تواجه الصين تحديات في صيانة أسطولها وطموحاتها الصناعية المستقبلية. كما تحتاج شركة تصنيع الطائرات الصينية كوماك ل10 سنوات لدخول طائراتها التجارية كوماك طراز C-919 التي أطلقتها حديثا إلى سوق الطيران العالمي، وذلك للحصول على موافقات الجهات المنظمة للطيران في العالم، بحسب أنيتا منديريتا المستشارة الخاصة للأمين العام للأمم المتحدة للسياحة والطيران. رغم أن شركة بوينغ وإيرباص تحصل على هذه الموافقات في نصف المدة المقررة لشركة كوماك. كما أن مهمة الشركة خلال العقد القادم تتمحور في اجتياز الفحوصات المرتبطة بمطابقة معايير التصنيع الدولية وسلامة الطيران الضرورية لمنحها رخصة الطيران الدولي، مضيفة أن الخطوة التالية تتمثل في قدرتها على إقامة علاقات قوية مع شركات الطيران الدولية، وبالتالي اكتساب الثقة وبناء الطلب. ويبدو أن الصين أجابت عن هذه الاستشارة عبر بدء طائراتها في الطيران الدولي انطلاقا من دولة فيتنام، بعد أن سجلت طائرة كوماك طراز C-919 أول رحلة مجدولة لها بداية سنة 2025، حيث نقلت ركابا بين شانغهاي وهونغ كونغ الصينيتين على متن رحلة تشغلها تشاينا
إيسترن إيرلاينز، وبهذا حلت الطائرة الصينية مكان نظيرتها إيرباص A321 على هذا المسار، في خطوة اعتبرت مؤشرا على أن كوماك تستعد لمنافسة إيرباص وبوينغ عالميا انطلاقا من سوقها المحلية المتنامية. بالتالي أعزائي المشاهدين، نجد في كل حرب دائما فائزون ومنتصرون. المنتصرون هنا هم ظاهرون للعيان، وهم شركة إيرباص الأوروبية التي ستحل محل شركة بوينغ، إضافة إلى شركة كوماك، والتي إذا نجحت في تصنيع قطاع غيار طائرات بوينغ داخل الصين وتلبية احتياجات السوق المحلي سوف تحقق قفزة نوعية. في المقابل سوف تعاني شركة بوينغ من أزمة خانقة مستقبلا نتيجة لانخفاض الطلب عليها، وهذا قد يدفع ترامب إلى الحد من التعريفات الجمركية أو تقليصها أو تأجيل تنفيذها في المستقبل. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا عجبتكم هذه الحلقة اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، وأنا أشجع وأشكر كل من وصل إلى هذا الحد من مشاهدة هذه الحلقة، فلك تحية خاصة مني. كان معكم حمدي القروي، ومرحبا بكل المنضمين إلى هذه الأسرة.